كيف أن العادة والإباحية يمكن أن تدمر فرص الحياة. نحن شفنا بشكل واضح أصدقاء. لذلك صديقي، بدك تنجح في الحياة، بدك تكون إنسان ناجح وتبتعد عن الفشل، بدك توقف هالموضوع، بدك تحاربه بأقصى قوة، لأنه هو سبب تأخرك عن الركب، هو سبب تأخرك عن أقرانك وزملائك. رح يجي واحد يقول لي في شخص عم بيقوم بالعادة لكنه ناجح. صديقي، سوف يسقط إذا استمر بنفس النهج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي. اليوم أيضا عندنا قصة جديدة. قصة اليوم عم يحكي فيها شاب عن الأضرار الهائلة التي سببتها له العادة عبر السنين. عم يحكي كيف كان راهق جميل نشيط مجتهد في المدرسة، وفعلا لما بدأ هذا الإدمان عنده بدأ أيضا التراجع في كل المستويات، سواء الدراسية وحتى الجسدية. رح نبدأ بالقصة مباشرة، ما رح نطول بالمقدمة لأنه القصة طويلة. رح نحاول نستفيد من كل كلمة ونأكد المبادئ اللي عم نأكدها دائما، أنه يجب القيام بالحرب على هذا الإدمان. رح نبدأ أصدقاء. سلام أخي، أنا شاب من الجزائر، عمري 22 سنة. كنت في صغري أبيض البشرة وجميل، وكنت إنسان اجتماعي، أحب الاختلاط مع الناس، أحب السفر، أحب العمل، وكان كل من يراني يحبني. حتى وصلت لسن 13 سنة. كنت في الحمام وهناك اكتشفت العادة الجهنمية. في الشهر الأول كنت سعيد جدا باكتشافها، وكنت أستطيع ممارسة تمارين الضغط ولم تكن تؤثر علي. يعني كان يقوم بالعادة بس ما تأثر على قوته الجسدي ولا على شخصيته. بدأ التأثير بعد 60 يوم، حيث لاحظت أن وجهي بدأ يصير شاحب. عم يمارس العادة يوميا، خلال 60 يوم بدأ يلاحظ أنه صار وجهه شاحب. الحكي بعمر 13. والحبوب كثيرة في وجهي، صار وجهي مقرف، وصار عندي تلعثم في الكلام. كل من يراني في المدرسة يظن أنني مريض عقليا، حتى الأساتذة كانوا يستهزئون بي والتلاميذ يتنمرون علي، وأنا كنت ضعيف جدا لا أستطيع الدفاع عن نفسي، لدرجة أنني اختبأت 6 شهور في البيت، أخرج للمدرسة وأعود للمنزل فقط، لا أخرج أبدا من المنزل. إذا تحول إلى شخص انطوائي انعزالي. بعدما أن كان طفل نشيط اجتماعي ذكي مجتهد قوي بدنيا، تحول بعد القيام بالعادة إلى شخص هزيل. هذا الموضوع ما بيبدأ مباشرة مع الشخص، هذا إدمانه الشديد بدأ يقوم فيها يوميا، عم يستمتع. خلال 60 يوم بدأ يلاحظ تراجع قوته الجسدية، ثم تراجع ذكائه، ثم تراجع قدرته على مواجهة خصومه. لأنه مثل ما حكينا أصدقاء، هذه الحياة مطحنة، بدك تكون جاهز دائما لأعدائك. أعدائك يمكن يكونوا اللي حواليك، بعدين بتوسع الدائرة. أعدائك بعدين صديقي بصير أعدائك هن محيطك بالعمل، بدك تثبت جدارتك. هذا هو منهج الحياة. وإذا كنت أنت مدمن وتستمني وتشاهد الإباحية، أنت سوف تكون في القاع، أنت حتى لن تجرؤ أن تنافس، أنت تعيش فقط في الخيال. وكنت أمارس العادة وأشاهد الأفلام الإباحية وقنوات الرقص الشرقي التي تثير شهوتي، حتى اكتشف أخي أنني أمارس العادة، فضربني ضرب مبرح، فتوقفت عن العادة 3 شهور. هذا الشيء يؤكد أصدقاء أن الموضوع ليس غريزة، هو كيف أنت عندك الفرصة بتمارس، ما عندك الفرصة في حدا عم بيقول لك لا، بتلاقي أنه أنت لن تمارس. توقف 3 شهور عن العادة أصدقاء، لأن أخيه ضربه وخافوا من أخيه. فإذا هون في قوة رادعة. فأنت هون لما كبرت مو معقول أنه تنطر حدا لحتى هو يضربك لحتى توقف. يجب أن تبني قوة رادعة داخلك اتجاه الموضوع، لأنه هذا الموضوع رح يخليك ضعيف، رح يخليك هزيل، رح يخليك فاشل في الحياة. لكن بعد 3 شهور عدت إليها، حيث هربت إلى منزل جدتي، وهناك كان لي غرفة لوحدي. كنت أشاهد فيها الإباحية على راحتي. وهذا الكلام أصدقاء كان عمره 14 سنة. عاد الإدمان بقوة. كنت أمارس العادة من 3 إلى 4 مرات، وذلك في الليل حتى وجه الصباح، وأستيقظ الساعة 4 مساء. كنت أعيش مثل المجانين، لكني دفعت ضريبة غالية جدا. وجهي صار شاحب، وصرت نحيل جدا، وشعري بدأ يتساقط، وصرت مكتئب ومريض عقليا. حتى في بعض المرات أتحدث مع نفسي في الشارع. وأصبت بمرض الحكة، وصار الكل يتنمر علي ويضحك علي، حتى أبي وأخوتي، لكنني لم أكن أعرف أن العادة هي السبب. إذا بنعيد: وصرت مكتئب ومريض عقليا، حتى في بعض المرات أتحدث مع نفسي في الشارع، وأصبت بمرض الحكة، وصار الكل يتنمر علي ويضحك علي، حتى أبي وأخوتي، لكني لم أعرف أن العادة هي السبب. حتى وصلت في سن 16 سنة صرت أسمع الأغاني الإنجليزية كتحفيز لي، مما ساعدني قليلا على ترك العادة وممارسة الرياضة، وحصلت على جسم لا بأس به، وصارت عندي هيبة. أيوة، إذا أصدقاء أنا بقول دائما حاول تحط دوبامين مضاد بيساعدك. هو هون راح على النادي الرياضي، شجعوا النادي الرياضي،
ولاحظ انه بس يوقف عن العادي بيقدر يمارس التمارين بشكل افضل، فهذا شيء دوبامين مضاد. فانت صديقي حط دائما ببالك، صح انت عم تشعر بالاثار الانسحابيه والكآبه، بس انت لما بتشوف التغيير البعيد المدى رح تصبر صديقي. فهذا الشيء ولاحظت انه اصبح عندي هيبه، صحيح انني لم اترك العاده بشكل كامل لكن اصبحت الانتكاسات متباعده. اذا هذا كمان بيساعد اصدقاء. وصلت لعمر 19 سنه حيث اشتريت هاتف ذكي وتعرفت على الاباحيه. هون بالهاتف اصدقاء كان يشاهد الاباحيه، ولكن كيف؟ ممكن على الكمبيوتر على اشرطه الفيديو، اما هلا هاتف ذكي هو صار قادر يفتح الاباحيه ايمت ما بده، ما مقيد. اذا بعمر 19 اشتريت هاتف ذكي وتعرفت على الاباحيه، فزاد الامر سوءا. لكنني كنت استمع للاطباء ولم اكن استمع لقنوات النوفابر ابدا. كنت اريد الالتحاق بصفوف قوات الخاصه، لكنني قبل ان اذهب اليهم بيوم واحد شو عمل؟ مارست العاده 4 مرات. فهو عرفان انه بس يروح لهونيك صعب تمارس العاده، ضغط يومي، استيقاظ مبكرا، تمارين يوميه، هذا الشيء الكل بيعرفه بالجيش والقوات الخاصه. فهو حب يوضع الموضوع، موضوع العاده، وقام فيها 4 مرات، وهذا اخطر شيء يقوم به اي شخص بده يترك العاده. ورح اقوم فيها اليوم مره او مرتين او 3 واقطع بعدين. لا صديقي بدك تقطع من اللحظه، ما في بدي اقوم فيها، لانه انت رح تعمل اسبوع او 15 يوم او شهر رح ترجع تعملها مره ثانيه، بس هالمره لا صديقي مو هيك، حضلك تسقط هيك. هذا تفكير المدمن صديقي. اقطع الموضوع قطع جازم من عقلك، ما في مرة أخيرة، انتهت من حياتك من اللحظة. صديقي لحظات الضعف هاي إياك أن تخضع لها، لأنه رح ترجع تعيد الحلقة من جديد. إذا قمت بها 4 مرات، وعندما دخلت إلى السكنة مرضت بالحمى وأصابني التعب بسرعة فأخرجوني وتحطم حلم حياتي. ومن هون أصدقاء بنقول دائما أن القيام بالعادة أصدقاء يؤدي إلى الفشل في الحياة، يؤدي إلى الفشل في الحياة. هون راح يتطوع بالجيش. اليوم أصدقاء شو اللي صار فيه؟ قام بالعادة 4 مرات، راح مرض، ما قدر يقوم بالتمارين، ما قدر يقوم بالشيء المطلوب منه. ما عم نقول أصدقاء الحياة بدها إنسان نشيط وقوي وعنده طاقة. فشل أصدقاء وطردوه. لما عم نقول أصدقاء أن العادة تضيع فرص الحياة، عام صحيح، وهذا أكثر شيء بلاحظه أصدقاء المدمن بشدة. إذا فقدت الوظيفة التي أحببتها وبقيت مدمن ومكتئب مريض ومتعلق بالعادة والأفلام حتى وصلت إلى سن 21، وبالصدفة التقيت بقناة تجارب الأخ علاء، فهو الوحيد الذي أقنعني بأن العادة هي سبب الفشل والأمراض. وحين قررت أن أحارب بفضلك أخي وصلت اليوم إلى 33 يوم لأول مرة. نعم أصدقاء هذا هو التفكير الصحيح. أتمنى النجاح لك في حياتك. هون عم يمدحني شوي. هيك بيكون انتهى التعليق أصدقاء وانتهت التجربة. إياكم أصدقاء أن يقنعكم أحد أن العادة طبيعية. مثل ما شفنا بالقصة أصدقاء كيف العادة والإباحية، كيف أن العادة والإباحية يمكن أن تدمر فرص الحياة. نحن شفنا بشكل واضح أصدقاء. لذلك صديق بدك تنجح في الحياة، بدك تكون إنسان ناجح وتبتعد عن الفشل، بدك توقف هالموضوع، بدك تحاربه بأقصى قوة، لأنه هو سبب تأخرك عن الركب، هو سبب تأخرك عن أقرانك وزملائك. حيجي واحد يقول لي في شخص عم بيقوم بالعادة لكنه ناجح. صديقي سوف يسقط إذا استمر بنفس النهج، خاصة إذا كان إدمانه شديد، ربما على فترات متباعدة يظل التأثير قليل. نعم أصدقاء هذا الذي عرفناه بالتجربة. دعكم من كلام بعض الأطباء. طبعا الرأي الطبي اليوم عم يتغير، عم بيقول إنه الإدمان الجنسي وإدمان على العادة والإباحية مدمر للصحة، مدمر للعقل، مدمر لمستقبل الإنسان. هذا شيء أكيد صار أصدقاء. بعض الآراء الطبية اللي بتتساهل بهالموضوع أنا بعتقد مع الوقت سوف تغير رأيها وتؤكد أن العادة والاستمناء خاصة إذا كان إدمان شديد هو مدمر للإنسان، لصحته، لقوته، لعقله، لشخصيته. هذا الشيء صار واضح أصدقاء بالتجربة. أصدقاء بيكون انتهى الفيديو، إن شاء الله كان مفيد. إلى اللقاء.